لهالدرجة يعني؟ ليه مش لهالدرجة؟ عادي. ليه مش عادي؟ وشنو اللي ترى فيه عادي؟ العادي اللي انا قوية. اغزر. ما ريت شي من القوة، انت ضعيفة. لا انا قوية، اسأل الناس. على روحك ولا على الناس اللي ضحكوا عليك؟ ما ريتش عمل لك ضربك دزك قدامهم، هانك بكاك، وين القوة؟ انت ضعيفة خاطر ما وجعتكش الدزة والضربة قد ما وجعتك كونك تهند قدام العباد وغزرتهم. انت ضعيفة خاطر مشكلتك الناس وغزرتهم، وضعيفة خاطر سكت وما تكلمتش. قلت لي قوية، تحب نذكرك وقت اللي ليه ما نحبش، ما تذكرنيش انا قوي. مش انتي اللي المرة اللي فاتت دزيتني وضربتني قدام هذا من الكل؟